ازيكم يا جماعة كلكم في حلقة جديدة. معكم جورج أندروس. هنا طالب مقيم في ألمانيا بيدرس ماجستير. حاله صعب حاليا عشان داخل على امتحانات وكده. المهم النهارده في الفيديو ده كنت عايز اتكلم على السكن، اسعار السكن بالذات في المدينه او البلده اللي انا مقيم فيها والاماكن المجاوره يعني وكده. لانه الفيديو اللي فات ما اتكلمتش فيه عن الاسعار وكده. انا اتكلمت عموما عن السكن اللي انا فيه ويعني بيبقى شكله عامل ازاي والدنيا من حواليا كانت عامله ازاي وكده. ده عني خالص الموضوع دوت، وعشان كده برضو قلت اعمل له فيديو لوحده عشان برضو يبقى ايه خلاصة الكلام كله في السكن والاسعار وتدور فين وازاي وكده يعني. طيب اول حاجة السكن دوت اسعاره بتختلف كتير من ولاية لولاية في المانيا. مثلا الاسعار اللي انا ممكن اقولها دلوقتي يعني ده بيبقى الرينج بتاع الاسعار على مستوى المانيا كلها، لكن برضو بيبقى في اختلافات كبيرة ما بين كل ولاية وولاية سكن وكده بالذات، لأنه طبعا مدينة صغيرة غير مدينة كبيرة غير بلدة صغيرة يعني قرية صغيرة. هل أنت في مكان يعني في بلدة جامعية يعني الجامعة موجودة فيها ولا بلدة مجاورة؟ فالحكاية دي بتلعب دور كبير جدا في سعر السكن عموما، يعني سواء للطلبة أو سواء حد جاي يعيش يعني بعيدا عن الدراسة. عن نفسي أنا طالب هنا في ولاية بافاريا في بلدة صغيرة اسمها كومبا. دي بلدة صغيرة فيها كلية علوم. أنا تبع كلية علوم، الماجستير بتاعي وكده. فالكلية ذات نفسها موجودة في البلدة 4 دقايق مشي آخر الشارع هنا عندي. دي تعتبر بلدة جامعية مش بلدة مجاورة، يعني مش بلدة جنب مثلا المكان اللي انت فيه. كمان جنبي بلدة تانية كبيرة اسمها بيرويت، دي اللي فيها الحرم الجامعي، يعني المين كامبس بتاع الجامعة موجود في البلدة اللي اسمها بيرويت اللي جنبي. أما كلية علوم مش في المين كامبس، يعني هي الكلية الوحيدة تقريبا اللي مش موجودة في ضمن كل الأقسام بتاعة الجامعة. موجودة في بلدة صغيرة جنبها اسمها كومبخ اللي أنا فيها دلوقتي. أنا السكن اللي أنا قاعد فيه سكن خاص، مش سكن حكومي أو مش سكن جامعي. بمعنى إيه؟ بمعنى إن هو سكن طلاب عادي خالص، يعني بتقدم عليه لازم بقبول الجامعة وكده، زيه زي اللي هو الستودنت انفاك اللي هو السكن الجامعي أو السكن الحكومي بتاع ألمانيا. لكن اللي بيدير السكن شركة خاصة ملهاش علاقة بالحكومة خالص، شركة عقارات عادي خالص. الشركة اللي السكن بتاعي تابع ليها شركة اسمها يونا، يعني في ناس سألتني في كومنتات اسم الشركة ايه، فهي اسمها يونا. ما اعتقدش ليها فروع كتيرة في ألمانيا او كده، دي شركة تعتبر صغيرة بس هي شركة عقارات يعني. فدلوقتي لو انت واحد جاي على سكن جامعي اللي هو الستودنت انفاك، دي اللي هي المؤسسة بتاعة تسكين الطلبة هنا في ألمانيا، فدايما السعر بيتراوح من 230 250 يورو لحد يعني أغلى حاجة شفتها هنا كانت 370 يورو. تمام. ده في الستودنت انفاك. وفي هنا في البلدة اللي أنا فيها مفيش سكن اللي هو الستودنت انفاك ده للأسف. أقرب سكن جامعي حكومي قريب ليا موجود في بيروت، لكن برضو كطالب المسافة من بيروت لكرونباخ محتاجة مواصلات وبتاخد حوالي ساعة ساعة وربع حاجة زي كده. لكن المواصلات هنا عندنا في البلدة إنها بلدة صغيرة، والمحطات اللي القطارات بتعدي فيها بتبقى برضو بلاد صغننة، فمواعيد القطارات مش أحسن حاجة خالص، يعني ما تتكلش عليها أبدا. الموضوع ده عقبة كبيرة لكل الناس اللي موجودين معايا مثلا في البروجرام هنا بس ساكنين في بيروت. يعني دايما المحاضرة الأولانية دي يعوض عليهم ربنا، يعني لأن احنا للأسف محاضراتنا بتبدأ بدري، مثلا بتبدأ 8 ولازم يبقوا موجودين في الجامعة من يعني من قبل كده. يعني مش عارف هيصحى الصبح الساعة كام بقى عشان يلحق ميعاده. يعني دي حاجة بيبقى أرخص طبعا إنك تسكن في السكن الحكومي، لكن يعني حاجة قصاد حاجة، يعني هتوفر في الفلوس بس هتتمرمط شوية في المواصلات، يعني دي مشكلة. فدي حاجة. سكن الستودنت انفاك بيبقى سعره دايما قريب جدا من بعضه في الولايات كلها، بيبقى حاجة ما بين ال 250 لو في علبة سردين صغننة هتسكن فيها، أو لو حاجة مشتركة بيوصل معاك بقى لحد 370 كان أغلى حاجة تقريبا شفتها. أنا جالي يعتبر سكن في الستودنت انفاك دوت، كنت قدمت عليه وجالي، بس يعني لما لقيت انه مسافة برضو مش احسن حاجة فقلت باش اخد الريسك يعني، ما قبلتش العرض ساعتها يعني. طيب ده كده السكن الجامعي.
نيجي بقى على السكن الخاص اللي هو اللي انا فيه دلوقتي. السكن الخاص بيبقى السكن بتديله شركة عقارات. الاسعار فيه طبعا بتبقى اغلى من السكن الجامعي، لانه طبعا ما بيبقاش مدعم من الحكومة وكده. المساحات فيه بتبقى اعتقد اكبر شوية من المساحات بتاعة السكن الجامعي. معظم الوقت اعتقد في الشركات الخاصة بتاعة التسكين بيبقى السكن بتاعك لوحدك، ما بيبقاش فيه سكن مشترك فيه، او بيبقى موجود بس بيبقى نادرا قوي. يعني انا لما كان عندي هنا كله يعتبر كل واحد ليه كده، زي اللي انا في اوضه مطبخ حمام وسريرك هنا وخلاص كده. طبعا للنوع، يعني انا مثلا نوع من الناس اللي هو لازم اقعد لوحدي. يعني انا لما بقعد لوحدي خلاص انا قافل على نفسي في 4 حيطان، انا بعرف اركز في المذاكره في الدراسه، بنجز كل حاجة. يعني ما مش من النوع اللي بتأقلم من إني أبقى مع حد أو إني أشارك مساحة سكنية مع حد تاني. بحس إن الدنيا يعني مش جو دراسة. فلو أنت من النوع من الناس دايما تدور على النوع ده من السكن. طيب السكن الخاص بتاعي بكام؟ أسعاره بتتراوح في المكان اللي أنا فيه من 430 يورو ل 690 يورو بقى وانت طالب. طيب الاسعار دي بتختلف بناء على ايه؟ بناء على مساحة المكان. يعني هي تقريبا اقل حاجة عندهم في المساحات 20 متر مربع تقريبا، حاجة زي كده، وفي حاجة معدية 30 متر مربع تقريبا، حاجة زي كده. أنا السكن بتاعي اللي أنا ممكن فيه الحجم الوسط. يعني هم عندهم حتى هو على الموقع بتاعهم الرئيسي بيبقى عاملين كده، عاملين لك إنه في كاتيجوري اس ام وال، سمول ميديوم لارج. أنا في الكاتيجوري اللي في النص. ديت سعرها 510 يعتبر سعر الإيجار. بيبقى إيجار شامل طبعا. معظم السكن الطلبة بيبقى إيجار شامل، اللي هو بيسموه هنا الفام ميتا. بيبقى شامل كهربتك، ميتك، نتك، كل حاجة، غاز لو في غاز. يعني هو حاجة واحدة بتدفعها وخلاص، يبقى متضمنة كل حاجة. فأنا السكن هنا في الوسط، يعني 510 ده هو أقل حاجة ولا هو أغلى حاجة. كان نفسي اخد سكن اللي هو الاصغر حاجه خالص اللي هو ب 430، لكن طبعا بسبب انه ده ارخص حاجه فبيتنسف على طول اول لما فتح حجز، فده بيتاخد على طول. طيب الفكره في السكن الخاص طبعا سعره بيبقى اغلى، لكن المساحه طبعا ممتازه. يعني دي مساحه وسط، في مساحات اكبر من كده كمان، بس انا شايف ان دي مساحه كطالب. لو ما شفتش التور اللي عملناه في اخر مره في الفيديو اللي فات، هتلاقي الفيديو موجود هنا على الشاشه على جنب او في القناه بتاعتي اخر فيديو. المكان يعتبر جديد. يعني انا والدفعه بتاعتي كلها، معظمنا يعني 70% من الدفعه بتاعتي ساكنين هنا. يعتبر احنا اول ناس تسكن في المكان المكان السنه اللي فاتت كان كله تشطيبات، ما كانش فيه اي سكن فيه. يعني احنا بقى السكن متاح دلوقتي في المكان السنة دي. يعني قبل كده كانت الناس مجبرة تروح بايرويت. كان بيبقى في أماكن هنا بس قليلة قوي من نفس الشركة برضو، بس هي تقريبا السنة دي وسعت يعني عدد الوحدات المتاحة عندها في المكان وكده. فلو انت يعني ما فيش حاجة، مش لاقي حاجة خالص، تدور في الشركات الخاصة دي ممكن تلاقي. وده بقى خدنا لنقطة تانية، منين تلاقي الشركات الخاصة دي؟ يعني دي حاجة أنا نفسي مكنتش أعرف إن في حاجة اسمها شركات خاصة في السكن. فزي ما دايما بقول، اتقابلت في جامعة تسأل الجامعة. يعني دايما تدور على إيميلات الجامعة وتبعت لهم. المكان ده اللي أنا ساكن فيه ده ترشح لي من الجامعة. يعني أنا سألتهم، أنا خدت بالي إن البروجرام موجود في بلدة غير البلدة اللي فيها الجامعة الأساسية، كنت عايز اعرف ايه الدنيا. فلا قالوا لي في اماكن في البلده اللي انت فيها الكليه بتاعتك في السكن كذا الفلاني اللي هو ده تبع الشركه اللي اسمها يونا دي. فساعتها انا بدات ادور وافهم انه في فعلا شركات خاصه. دول بعت لهم، ردوا عليا في نفس الاسبوع تقريبا ولا بعدها باسبوع، حاجه زي كده. يعني انا استعجبت جدا من السرعه ديت. انا قلت دي حاجه هنبلط لها، يعني هنقعد وقت طويل. فطبعا سرعه الرد حلو جدا. طيب سالت الجامعه مثلا، ما فيش حاجه غير الستودنت انفاك وقدمت عليه وخلاص. ففي الحالة ديت في مواقع كتير ممكن ندور عليها. يعني ممكن في جيجي زوخت، كلاين اند زايجن كمان ممكن تلاقي عليه. دي مواقع برضو. بس في اللينكات بتاعتها موجودة تحت، ممكن تدور فيها على حاجات خاصة برضو. ممكن تبقى حاجات خاصة من أفراد، مش شركة ولا حاجة بتبقى سكن. يعني فده هيبقى محتاج شوية مجهود منك عشان تلاقي سكن. طبعا كله بيبقى معتمد على المكان اللي انت هتروح فيه للدراسة.
وعشان كده دايما برجح للناس لما تبدأ خلاص جهزت ورقك وهتدور على برامج، أول حاجة تبص فيها المدن الصغيرة. المدن الصغيرة مميزاتها كتير جدا، الدنيا هادية، الإجراءات الورقية بتاعتهم سريعة، السكن متوافر. مكتب الأجانب بقى ده موال تاني لسه، ده أنا مخلص منه دوت فيديو جديد بقى بكلمكم فيه عن تقديم على الإقامة والورقيات والكلام دوت بتبقى ماشية إزاي. فدايما تحط في اعتبارك البلاد الصغيرة. طبعا السكن مع الجامعة في ورقيات والتعاملات وتحويل فلوس ديبوزيت والكلام ده، تعمل الكلام ده وانت مغمض طالما ستودنت انفاك وتبع الجامعة، فخلاص مفيش مشاكل ومفيش قلق منه. لكن لو الموضوع بقى ليه علاقة بشركات خاصة وكده، في الحالة دي في شوية تريكات كده لازم تاخد بالك منها كويس، علشان يعني ما يبقاش في أي مشاكل أو ما يحصلش لا قدر الله أي نوع من النصب أو كده. فدايما عشان تأمن نفسك، أول حاجة مفيش حاجة اسمها تحول فلوس قبل ما تيجي، يعني لا، تيجي الأول تحول فلوسك. وهي الشركات أصلا عمرها يعني لو ما البيزنس يعني أو الشركة ديت ماشية سليم وكله تمام، مفيش أي نصب في الموضوع، عمرها ما هتقول لك حول الفلوس وانت لسه ما جيتش قدامها. فاهم يعني؟ دي فكره. انا لما جيت هنا قعدت في مكان مؤقت كده على اير بي ام بي عبال ما جهزوا لي الورق وكده، يعني قالوا لي ما لما قلت لهم ساعتها اقدر اجي اسكن في نفس اليوم، قالوا لي لا، لازم تستنى نجهز الورق نمضي معاك العقد اللي هو في الاول بيبقى فيه عقد ابتدائي وعقد خلاص الثابت الاساسي. ده كله يعني لما تلاقي الشركه بتكلمك في حاجات زي كده في مصداقيه في الموضوع، يعني ده كلام بجد. فأول حاجة ما تحولش فلوس خالص غير لما تيجي. طالما أنا شركة تسكين يعني للطلبة، أول حاجة بيمضوا معاك عقد ابتدائي، بيبقى حاجة أونلاين كده، بيبعت لك فايل بي دي إف بتطبعه. ده اللي حصل معايا أنا شخصيا، بيبقى فايل بي دي إف بتطبعه، تمضيه، تصوره كده وتعمل له سكان تاني بي دي اف وتبعته للمسؤول بتاع الشركه. بعد كده ده بيبقى عقد ابتدائي، فخلاص بيبقى انت مكانك محجوز. طيب انت دلوقتي في عقد هتمضيه، فاهم حاجه تسخن قبل ما تيجي البلد. مفيش عقود تمضيها من غير ما تقراها. وبس اقول حاجه يعني، لما اقول ما تقراها، مش لازم تقراها. يعني انا العقد بتاعي لو وريته شكله، ده كشكول يعني قد كده، ده العقد. فمش لازم هتمسكوا ورقة ورقة وهتقراه. يعني لو انت بتفكر في الموضوع ده هتلاقي نفسك كسلت على طول. دلوقتي احنا في 2024 داخلين على 2025، ال AI ما سابش حاجة ما عملهاش. ايه، انا لما خدت العقد بتاعي كان فايل بي دي اف، رحت حطيته على شات جي بي تي، قلت لشات جي بي تي اقراه لي، طلع لي كل النقط المهمة وكل الحاجات التريكات، اي حاجة اخد بالي منها، البنود المهمة، اي عواقب لاي تلفيات او مصاريف زياده او غرامه او اي حاجه ممكن تدفع لو في اي تلفيه حصلت في المكان. بالتالي لسته مليانه كل التريكات اللي خلي بالي منها في المكان، ظبط لي الدنيا كلها. مفيش كلمتين، في ظرف دقيقتين كنت عرفت كل حاجه عن العقد دوت. دي حاجة تعملها دايما، يعني شات جي بي تي على طول يا جماعة. موضوع العقود دوت لازم تبقى فاهم ايه اللي محطوط في العقد بالظبط. يعني خلاص عقدك قريته وعرفت اللي عليك واللي ليك، مضيت العقد بتاعك بتبعته وبس وخلاص. على كده اتبعت لي بعد كده كونفirmation بان انا خلاص حجزت المكان دوت وبتاعي وكده. سألني ساعتها المسؤول عن السكن دوت امتى يبقى الميعاد اللي نحجزه سوا، عشان اسمه الهاند اوفر، يعني بيديني المفاتيح بتاعت المكان، بيعرفني المكان وبيمضي معايا العقد. خلاص العقد النهائي بنرجع تاني نمضي العقد دوت تاني فيزيكال بقى، يعني بإمضة القلم الجاف انا وهو وبس وخلاص كده، ما بيبقاش سكان يعني وكده وبي دي اف. وبيديك ورقة طبعا الفونوم جيبر بشتيتيجون، تمام. الورقة دي مهمة جدا عشان يعني بعد كده في ورقياتك لما تيجي تسجل نفسك هنا في المكان. يعني مش عايز اخلي الفيديو ده طويل قوي او يعني بعيد عن الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي. هبقى اعمل فيديو تاني للاجراءات الورقيه اللي المفروض تتعمل بعد ما تسكن. لكن عموما احنا هنا بنتكلم عن اسعار السكن الجامعي والخاص، وده تلاقيه فين وده تلاقيه فين. فدي اهم حاجه وبس كده. يعني دي تعتبر كل حاجة أنا مريت بيها شخصيا في موضوع السكن دوت هنا. طبعا ده من تجربتي الشخصية الحالية. يعني احنا هنا دلوقتي في وقتنا هذا في 2024 خلاص بنخلص. دي التجربة اللي أنا مريت بيها من حيث السكن هنا. بس يعني أتمنى أكون وضحت الأمور أكتر شوية في موضوع السكن الخاص. آسف لو ما عملتش كفر للحتة ديت في الفيديو اللي فات. بس بعد كده هبدأ نظبط الأمور اللي بنتكلم فيها أول بأول، عشان اعرف افيدكم بالفيديوهات بتاعتي يعني على قد ما اقدر.
بكل التجارب اللي انا مريت بيها. يعني انا بحب اطلع اتكلم عن التجارب اللي مريت بيها بس، لسه الحاجات اللي ما عدتش بيها ما عنديش ليه تجربة فعلية عشان اقدر احكي تجربتي وكده بالتفاصيل وبالظبط ايه اللي جرى معايا. عشان بس في ناس بتكلمني على موضوع شغل الطلبة وازاي اتكفل بمصاريفي في وسط الدراسة. دي حاجة أنا لسه ما مريتش بيها، لكن يعني خلاص قربنا نمر بيها، فمش ناسي الموضوع يا جماعة متقلقوش. بس عشان أنا لسه في ورقياتي وإجراءاتي بتاعة الإقامة وكده، إني ألاقي شغل طلبة في الفترة دي وأنا لسه معيش الإقامة بيبقى موضوع صعب شوية. لازم يبقى معاك إقامتك، رقمك الضريبي وكل أوراقك تبقى جاهزة. ساعتها هنا بيبقى الموضوع مختلف. هنعدي بالتجربة وهنعمل لها فيديو إن شاء الله. فدي كده كل حاجة الفيديو النهاردة يا جماعة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك. لو عندكم أي استفسارات أو أفكار لأي فيديوهات أو كده برضو اكتبوها لي في الكومنتات. الناس اللي كتبت لي الفيديوهات اللي فاتت طبعا شفت الكومنتات كلها وكتبتها ودونتها عندي، هعمل لها فيديوهات تانية أول بأول. ده يعتبر واحد منهم، لأن في ناس كده سألتني في موضوع الأسعار والسكن ولقيته منين وكده. ما تنسوش تدعموا القناة بسبسكرايب. ولو عايزين تشوفوا الفيديوهات التانية عن انت ازاي تجهز الورق بتاعك وتدور على الجامعات وتاخد قبول وتقدم على الفيزا وكل الكلام دوت، هتلاقوا موجودين على القناة هنا على يوتيوب. ودي كل حاجة مع السلامة.